المزمور 77 لإمام المغنيين على يدوثون لآساف مزمور. بصوتي إلى إلهيم صرخت، بصوتي إلى إلهيم فأصغى إلي. في يوم ضيقي التمست الرب، بسطت يدي في الليل ولم أكل. أبت نفسي العزاء، اذكرني يا إلهيم لأني أئن. أناجي نفسي فتثقل روحي سلاه. أمسكت أجفان عيني، انزعجت فلم أتكلم. تفكرت في أيام القدم، السنين السحيقة. أذكر ترنمي في الليل، مع قلبي أناجي وروحي تبحث. هل إلى الأبد يرفضنا الرب؟ ولا يرضى عنا أبدا؟ هل انتهى إلى الأبد عطف حبه؟ أم انقطعت كلمته من جيل لجيل؟ هل نسى إلهيم رأفته؟ أم ألغى بغضبه إعلانات حبه الدائم؟ سلاه. فقلت هذا ما يسقمني، أزمنة يمين العلي. لكني سأذكر أعمال ياه، وسأتذكر عجائبك منذ القدم، وألهج بجميع أفعالك وبصنائعك سأناجي. إلهيم في مكانك المقدس سيكون طريقك، فأي إله عظيم مثل إلهيم؟ أنت الإله الصانع العجائب، قد أعلنت قوتك بين الشعوب، افتدأت بذراعك شعبك بني يعقوب ويوسف سلاه. أبصرتك المياه يا إلهيم، أبصرتك المياه ففزعت، ارتعدت أيضا أعماقها، سكبت السحب الكثيفة مياها وأعطت السحب الرقيقة صوتا، أيضا سهامك طارت، صوت رعدك في الزوبعة والبروق أضاءت المسكونة، ارتعدت ورجفت الأرض، في البحر طريقك وسبلك في المياه الغامرة، وأثار خطواتك لا تتقصى، هديت شعبك كقطيع بيد موسى وهارون.